ثقافة عامة. Donc هذه الشاحنة، شاحنة تكون عندها نقولوا مقطوره، هذه مقطوره، صهريج متنقل. شوف اللي هي 33 33 معناتها السائل السريع التهاب، هذيك plaque ما تتحرق ما والو. Donc اذا شفت حادث مرور خي على هذه، غير جبد روحك وبعد اكثر من 150 متر، اكثر من 150 متر. كذلك هذا الصهريج اذا شفته، هذا مثابت اذا شفته. Donc والله غير نديكم ونوريكم. هاي انا علاش انا كي نشوف حاجة دركا سجلها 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 سجلها. انا انسان تقني، انا تقني، ولكن ما كاش اللي يسمع لي، كانش اللي يسمع لي، ما كانش اللي يسمع لي، لان الصوت يتسمع برك من جهات مانيش عارف علاش. وكا معليش ماشي، اسمحوا لي مؤسسة نفطال، بصح هذه من اجل نقولوا مصلحة العامة. اسمحوا لي، جزاكم الله كل خير، ولكن انا نهضر على نقولوا اخطار محدقه، مثلا كما هذا الصهريج الثابت تاع GPM. Donc خويا انت راح دير la manœuvre، عندك fuite لهنا، عندك fuite هنا، هنا fuite. كي تصرى لك fuite هنايا، c'est-à-dire في التيوات اللي راهم ضيعوا الغاز راه لداخل. الحاجة الاولى شوف des fois كي يكون لهنا من كثرة لا خرج سائل، لا خرج سائل، هي راه عبارة عن سائل مميع، لا خرج سائل راه يدير لك couche، ها يدير لك couche تاع glace. Donc هنا normalement يجي حيط هنا هنا هنا، علميا يجي حيط بيطون هنا هنا، بيطون حيط ساتر فيه 25 سنتيم خرسانه عرف، ويطلع فوقها، يعني يجي عالي عليها en cas où اذا تفجرت هذا الساتر يشد على السكنات هذو ما يروحش. Parce que علاش؟ كي تقسم وراه الضعف، نقطة الضعف هنا في la soudure، راك تشوف la soudure راه وراه، يعني ثم تنفجر، يروح الراس تاعها لقدام وتخرج النار جهة منها، دير boule de feu، boule de feu 80 mètres carrés هاي. Donc هنا لازم ساتر تاع. اما انت اخي الاطفائي، روح نقول لك انا ما درتوليش قايت قيمة. روح نقول لك كي تجي دير la manœuvre تاعك، راك تشوف لهيه لهيه كاين الروبيني، باش تلحق انت الروبيني كي يكون عندك لهنا عندك النار شاعله، باش تلحق الروبيني يسكروا، لازم لك تخدم بواحد la manœuvre يسموها tactique، تخدموا 4 personnes، 4 personnes، deux lances، deux lances 45 يمشوا parallèle. تشوفي انا parallèle، يمشوا parallèle كيما هكا، يمشوا كيما هكا، كل واحد شاد lance تاعو، نسميه واحد شاد lance تاعو، وال binôme الحامل الخرطوم ومساعد حامل الخرطوم. انا باش نقريك ونوري لك، انا ما سمعتوليش ودرتوني مهبول وفورتات، ادوها من عند واحد مهبول. درك كي تمشوا نتوما parallèle لهنايا بخطى يعني ثابته، لما تفتح دير الساتر تاعك المائي، دير ال jeu تاعك، دير division مقسمة، deux lances راح تحكم مسافة تاع واحد 4 متر، معناتها 4 متر 3 متر، عندك ساتر مائي تقدر تتقرب للنار، ويكون معاكم à côté واحد يعطيكم الايعاز، ال chef de groupe يعطيكم الايعاز، تقرب تقرب. انتوما لما تتقربوا وتحاصروا النار من côté، من كوتيات منا تحاصرها، باش راه وراه وراه باش تسكر ال vanne هذيك، لانه ال vanne هذيك هي اللي راح تغذي في النار مشتعلة. كان fuite هنا، هذا هو التكنيك. ولما يكون عندك انت ويكون عندك انت ويكون بعيدة 80 متر، دير لك boule de feu. هذه 80 متر معناتها كرة اللهب. بيكون في علمك المسافة الأمنية من تبدأ من 150 إلى 200 متر، معناتها هذوك السكنات وفي خطر. يعني وش معناتها هنا؟ معناتها لما تسريب الغاز تشوف اشتعال، ازرب إخلاء المنازل. لازم حاجة، الطريقة الأولى إخلاء، ايقاف الطريق. انا تمنيت يعني الناس دير برايي، تسمع لي نهار، باش ايقاف الطريق من هي باش المصالح الامنية دير حسابها، ديروها مناوره، ما على باليش، لازم تحضرها. ايقاف الطريق لهيه بتحول المسار من هي باش هذه المنطقة تولي عازله، تخرج الناس من هي. واش دير لهم؟ اخلاء، ودير نقطة من درك توجدها وين تخلق الاخلاء، وين راح دير العائلات هذوك. عندك salle de sport par exemple، لازم ديروها في الحساب، salle de sport. ديرها نقطة تاع تجمع ديرها في المخطط النجده، مخطط النجده اللي يتكلم عليه المرسوم التنفيذي 1959. donc الله غالب، انتم دائما تقولوا على هذا forte tête وهذا راه يمشي تهضروا فينا، حنا ناكلوا الحلال، تهضروا فينا، ديروا فينا الهضره. حنا عمليين. ها خطر محدق محدق. انا مانيش نلوم هذوك، النفطال جات هي الاولى سدايس. هذه المنطقة كانت خاليه، donc مادام كاين السكن لازم لك حسابك. وين راه مشكل؟ دير الساتر، شوف، دير الستار balisage تاع بيطون باش يقلل صدمة الانفجار، يعني يكون يمتص الصدمة. ودير حسابك، هاي من الله، دير حسابك لقوة الانفجار الشديد والشظايا، ارتطام الشظايا. donc هذو الحسابات لازم حنا ما نكونوش غير تاع التقليديين. ارواح سجل الحضور تاعك وروح، ارواح ادخل راك خدام. donc حنا ما تعطوناش فرصه، كيما تعطينيش انا فرصه، انا انسان مبدع، تعطينيش فرصه. اذا هنا نفسيا راك اثرت عليا نفسيا، انسان مفكر مبدع كاتب تضربوا له ركايب، يعني دير فيه ما دير، دير فيه ما دير. واش تستنى هنا؟ راك دمرتي نفسيا معنويا، ما خليتي والو. وتزيد بعد تكتب بيا تقول لهم هذا راه فيه وفيه وفيه، ومن بعد تدرجني في الدرج ضمن قائمة السوداء، معناتها ما عندك لا ترقية حتى حاجة، صحابك ترقى وانت تقعد تشوف حتى المرض. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. المرض المرض، وتخيروا لمن تروحوا. باقي هذاك جبالي متمرد. انا متمرد على من متمرد؟ على الناس اللي ما تخدمش بالقانون، على الناس اللي تخدم بالعرقيه وتخدم يعني بالمحاباه. انا نخدم هكذا وانا عايش كيما هكا، عاقبني يدير لي واش تحب كاع، هذا والله ما يطيح. انا 30 سنة وانا في القطاع، 30 سنة وسنتين وانا في السلاح، سنتين حارب في الارهاب، ماشي زعما قاعد حارب في الارهاب. تهين ورجع، رجعت رجعوها الرجالة كانت راح تطيح. وتشوف يعني القضايا اللي راها تتعالج في المدينة السبيعيسيه، يعني به غرب ومحيط كامل، كاين ناس تتجر في البشر يا جد مواليك. هنا في الولاية تاعنا كاين ناس ادعوا انهم اطباء، انتم ما على بالكمش هذا الشيء. حفافه دارت روحها طبيبه والمساعدة تاعها ويتاجروا بالبشر. هاي تدخل في راسك، افهمها، يتاجروا بالبشر. يعني راه الناس راه تبيع في اعضاء البشر وتتاجر في البشر، يسرقوا الذر ويتاجروا فيهم، تخدم الشعوذة. الناس راه تخدم في الهيروين، في الكوكايين. الهيروين بالك شوية يقدر يبطل واحد، صح الكوكايين راه ما يقدرش يبطلها يا سي محمد، راه يولي يقتل عليها. راه فساد عظيم من هنا. وراه الاصلاح، وراه دورك من الاصلاح، ما عندكش دور فعال. انت راك تقول انا نصوم الا بيان الا بيان الاس، وراه الالاس تاعك. رانا في القرسات، تسب شوية مطر قرسات، رانا ما عندناش تأطير في السوق تاعنا، التجارة ما عندنا حتى ميكانيزمات نمشوا بها القوانين. كيف تقول انت يا راه انسان يحارب؟ مانيش نحارب انا في التاجر خويا، خدم الحلال، اخدم بالقانون ربي يعينك. صح انت تجيب السردينه، تجيب السردينه خويا من البحر، عندها القانون تاعها، تخرجها من البحر 12 ما تفوتش الوحدة. كيف انت تجيبها لي بايته وتزيد تخليها تبات وتبيعها لي انا، ومن بعد الامراض عني انا، ومن بعد الخزينة تاع الدولة تولي في احنا المنظومة تاعنا الصحية راها ناقصه لان الميزانية ما عندناش، وقتها ترتفع كي يكون عندنا ميزانية 500 مليار دولار وطلع تتحسن المنظومة التربوية الصحية. باش يكون في علمك احنا الاقتصاد تاعنا راه جاي يطلع، هو اللي يحسن الاوضاع الاجتماعية، وثم وين تولي الدولة تستثمر في الفرد. donc انا ما نقدرش الامور اكاديمية ومصطلحات تفهمني انت، لانك انت ماكش واصل، انت عندك حدك حد territoire، يعني ما تقدرش تفوتو، ما تقدرش تخرج من البلاد هذه، ما تقدرش يعني توصل تقعد تجمع مع ناس، ما تقدرش يفهموك ولا تفهمهم، قراءاتك سطحية، ما عندكش قراءة معمقة اخويا. حنا ابو خدي تحكي، حنا نلبسوا الشاش والقشبيه، وهذا كما حنا نقولوا هذا تقليد، هذا تراث، هذه الموروث تاعنا توارثناه على جدودنا، لباس يا خويا تاع المنطقة هذه، المنطقة اللي رانا فيها هذه الوسط، ويلبسوها حتى على الشرق تاع الغرب وكاع الجزائريين. حنا كان نسيج اجتماعي مشترك. ثقافة واحده، تتعدد اللسان وتتعدد الالوان، ولكننا لحمه واحدة جزائريين. احنا عمرنا لا دعوينا للعنصريه. انتم برك جاتكم بنت. علاش كنتوا تتشدقون بالعنصريه بطريقة ما؟ انا عمرك مش شفتوني انا بن علي بن داود، انا جدي داود. بعيد الشر. شفت واحد يقولها؟ ولا شفت واحد يقول انا بن حميدي؟ ولا شفت واحد يقول لك انا هجرتي؟ jamais. ولا يقول لك انا واحد قبايلي. هم عندنا بيت بن سليمان، بيت بن ونس. شفتوا شنو يقول لك؟ malgré tout النسب تاعهم ينتهي رحمانيين، فاطمة الزهراء، صح. jamais يتصدق يقول لك جدي ادريس الاكبر، ما يقول لكش. صح انتم لا، جاكم الاخضر قال لكم انا على بريس. شنو هي الهضره؟ حنا جدنا فلاني حنا. خويا، كي تكون مع نفسك انت، مع اولادك ومع داركم، احكي حكاياتك وكذا. صح باش تجي نتايا يعني طفي الناس كاع وتخلي شمعتك شاعله، وحنا موالين الارض وحنا. donc كي جا الاخضر جابالي سرد التاريخ، بانت لكم باللي انتم شغل كي طفى شمعتكم. انا ما قلتلكش ما تهدرش جدك ولا الله يرحمه جدك، جدودنا اللي طاولوا الارض وزوجوه بيك انت. رانا شوف، انا باش نفهمك، انا علمي الشجرة الجينيه. حنايا FT 15 73 23، الشجرة الجينية هذه يسموها، عمرها 1000 سنه. هات لك priorité à gauche اللي مازال ما يعرفش ال permis والسوق، في ال rond-point priorité à gauche. مازالت الناس ما تعرفش، في ال rond-point priorité à gauche، ماشي priorité à droite. في نقطة التقاطع ثم priorité à droite. صح في لازم احنا ما فاهمين القانون هذا تاع المرور ونحبوا. donc يا خاوتي، كاين الشجرة المشجره الجينيه، يعني علميه، ماشي قال حكايات وروايات، بالمعنى دير test l'ADN. انا درت و la famille عبد الوهاب دار، عمي سعيد دارو. صح انا درت الجد نشتركوا فيه احنا، ودرتها احنا ولاد عبد الله، ولاد سيدي هزرش، ولاد ماضي، ولاد معتوق، ولاد المهم نجيبها من ولاد بالليل ورواح، نشتركوا في المشجره. يعني جد كبير في عمره 1000 سنه، وقلت جدكم انتوما عنده 500 سنة العمر تاعو، خرج من الشجرة تاعنا، يعني رانا شجرة واحده. انت ماكش حابين تفهموا. خرج، والعينه اللي دارها دارها عبد الوهاب. نزيد نعطيك الفكره، كي كانوا العائلة في بلاد قبائل داروها، يحسبوا روحهم قبائل الساكن. ومن بعد كان سرت عليهم الواقعه، قلت لهم يا ودي هذو راهم في العهد العثماني هربوا، صارت حادثه، قتلوا ربعه جنود عثمانيين، لان الانكشاريين ثم طغاو، عادوا يحقروا. bon donc العرش الكبير ولاد المداود هذا ولا سي هزرش كان عندهم جيش، ما يقدروش يدخلوا ليهم، عندهم حكم مطلق، ما يحكموش فيهم. donc هذو مساكن كانوا على la touche، كانوا يجوا يطبقوا عليهم واحد القوانين صعيبه، وعطينا ناكلوا، كرهوا لهم حياتهم، قتلوا فيهم ربعه وهربوا زوج عائلات، واحدة راحت بلاد قبائل وواحدة راحت عبد القادر الكبير. هو عبد الوهاب جاب زوج، عبد القادر راح. هذا هو التاريخ، ما عندي ما ندير لك انا. روح دير l'ADN، انا لا نحيتك ما نحيتكش، هذا التاريخ. راح بلاد القبائل، كرموهم بلاد القبائل، داروهم تاج فوق الراس، قال لهم راكم بن ولي صالح، وعطاو لهم مكانات ثم. هما الهضرة الكلمة تروح وترجع لهم. روح لي وروح سقسي، يقرا وروح. وموحات خوه راح بني يمان. دوك دمهم واحد. دوك كيما نقول عمي سعيد، راه تواصل معايا واحد بني يمان، قال لي جدنا احنا موحد. donc انا كنت حلقة تاع نوصل بين الناس. ها لو كان جا عندي numéro تاعتي ونجمعكم مع بعضكم، دم واحد، راكم بني عم. قال لي هكذا الحكايه. قلت له واش من famille؟ قال لي عبد الوهاب. قلت له كاين حكايه؟ قال لي justement هذه اللي خلاوها لنا جدودنا. donc كي داروا l'ADN لقاو روحهم. bon الجد في عمره 500 سنه، وهذاك هو جا في 1500 وقيل وشي حاجه، 500 سنه. بؤرة الفساد، زيدوا دوروا هنا وتلموا، روحوا تحماو اللي حبيتوا كاع، روحوا تحماو، روحوا تحماو. بؤر الفساد. سلام، صحيتوا، واش راكم؟ لاباس؟ بخير الحمد لله. الناس طيبين هذا، يشوفوا يسولوا عليك كذا، ça fait plaisir. السلام عليكم. نخدم انا، نخدم في الديون، انا 50 سنة في عمري نخدم في الديون، وراه مشكل اللي خاصو ديون راح نديرو ليه نحارب. لا جا الخير جا ولا ما جاش. انا واش فيه؟ تعشيت البارح انايا فطير مع الحليب، واش فيه؟ قبلها تعشيت باقي ال morceau شوية شوية كاشير، وراه مش متت. جوعتوه ما زعاوه ما كانش. ها الخبز كان دعمته الدولة بالفراك. والله مش parce que انا لحقت بجدودي كيفاش كانوا عايشين، خبز والماء برك، ويضربها بالبصله، يروح يحصد بالمنجل. بصح عمرهم لا باعوها لفرنسا. شفت فرق كبير، باعوهاش، راحوش كلاو الحرام. قالوا نعطولكم بيعوا بلادكم برك، بدلوا دينكم برك، ما بدلوش، حافظوا على اللغة 130 سنه. هيا تدخل في راسك انت 130 سنه، 132 سنة استعمار، حافظوا على اللغه. دمروهم وداروا لهم تدمير، سياسة تدمير، ما يتعلموش. الجزائر فقط اللي داروا لها السياسة ما تتعلمش اللغه، بقاو حافظين اللغه. علاش حاربوا اللغه؟ باش ما نقراوش كتاب الله، باش ما نعرفوش نقراو القران. هذا هو، هذا مكان حاربوا اللغة العربية باش ما نقراوش القران، لان القران اذا قريته تخلع عليهم. هم ما يقدروش يحرفوا القران، بصح يقدروا يحرفوا في الكتب الموضوعه. كتب قال صحيح فلاني، تصح دير كتاب صحيح فلاني تقارنوه بكتاب الله، هذا déjà الشرك، هذا الشرك. من بعد كتاب الله يجي كتاب فلاني حال على البليز بهذاك فلاني 150 سنة ولا 200 سنة من بعد وفاه الرسول عليه الصلاة والسلام كتبوا. استعان ما باش استعان بشهادات. شكون زعما قال جدي قالت ديروا هذاك تقارنوا بكتاب الله؟ هذو كاع امور داخله الاسلام. donc هذوك يخليهم لك باش يدير لك الاسلام مزيف، تخرج له فتاوي يقول لك الدين تاعنا يقول الكفار حاربوا الكفار. قالنا شكون كفار؟ قال لك اي واحد معناتها انت معايا لهنا وتغطي في الحقيقة حاربوا، هذا هو الكافر، كفر عن الشيء غطاه. اما هذوك اخويا مسيحيين اعتنقوا المسيحيه، لا اكراه في الدين، الله يسهل عليهم. اليهودية ولا المهم ما تعداش على المقدسات الاسلامية فقط. يعني الشيء اللي شرعه ربي تدافع على نفسك، ماشي تروح انت تحارب الناس. هم عاد يضحكوا علينا، قلنا دينكم انتم دين تاع ارهاب داعش، تقولوا علينا كفار. راهم راح يديروا لنا واحدة ضربه يا خالتي، زيد استبقت دير المسجد الاعظم، وراها تصلح في الدين المزيف باش يجي الدين السمحاء، باش ما يحاسبوناش خاطر اخرى هذو الاعداء يقول لك راكم معتقدين دين تقول عندنا كفار، تقول عندنا كذا. كاين واحد لازم امور تندار، بصح شعبنا مازال مش مؤهل. قاعد يقول لك كيما راح عندنا حنايا دايرين المساجد، ديروا الكنائس، ديروا اليهودية هكذا. يقول لك اخي احنا فاتحين لكم، احنا مجتمعنا المسلم ما يقبلش. السلام ورحمة البركة. هيا ها ادي قاعد نص، ادي نص، ادي نص. عادي سلام صح. اختي قولها jamais تطلع حتى يكون نروحش نسبب في فراق تاع تدمير الاسره. عمري في حياتي لا نويت واحد يدخل الحبسه، عمري في حياتي، ولحقوا معايا الاخر وسمحت. انتم ما عندكمش هذيك يعني العفو على الناس ما تخدموش به. كون لقيتو كيفاش الاخضر تخصصوه باش كاع يبان تخصصوه، وكون لقيتو الاخضر كيفاش تشروا له جماعه. على بالي دوكا تروحوا تشروا الناس من يجوا منا ومنا مرتزقه، بصح راهم يميزوا، يشوفوا هكذا ويقول لك لا هذا مش هذا الانسان اللي يستاهل نقتلو يتم الولاد. تلقاهم des mafias والله يخمو خير منك انت اللي راك داير اللحية ولا راك داير تخبي من راسك. يقول لك لا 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 باين انسان خاطي، ما نقدرش انا ندير لك العملية هذه حتى وتعطي له 100 مليون. فهمت؟ ما تحاولوش نتوما زعما تكميم الافواه، خير راني خاطيك تربح، بصح الشأن العام ما تدخلش فيه. اخدم الحلال، خدم في القانون خويا، هذه بلادي من حقي انا ندافع عليها. ناس جبدت رواحها ما حبش تدافع وقالوا راه خضر جبت روحك انت، راهم ناس خاطر شافوكم دخلتوا ناس الحباس وضربتوا ناس عيبتوهم. اي بزاف يا اخي. انا هدرت برك، شفتكم تهدروا راح تهيجوا في الراي العام، راح ترجعوها قضية راي عام، تستثمروا في القضية تاع هذاك اللي تبليسه وهذاك اللي مات، مباشرة بديتو تهيجوا الشعب. مات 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 مات، ما حبيتش تهضروا، واش السبب؟ مات مات، ربي يرحمه، ربي. تبدي تهيجوا في المستشفى، على المستشفى. نط لكم ايه الصور اللي تبعثوها الوالي، تغليطات، حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. جيتوا تهيجوا في الشعب على الدار، كي نط لكم خويا كاين عداله، فهمت؟ التحقيقات راه هذا ماشي ومشات، باش تعرفوا مقام الرجال وحكم الرجال صعيب، حكم الرجال صعيب يكون في علمك، ماشي غير واحد يقول راني انا معلم. انا راني مهدد، انت وانا مش كيف كيف، انت وانا مش كيف كيف. انا راني في ال cible لانني تجرأت ودخلت هدرت جبدت يعني امور كبيره. طب انت ترقد مهني، انا ما نرقدش مهني، بتنعس على روحي، فهمت؟ وال preuve ها لو البارح ولا في الليل، ها السيد كتبها لي، قال لي نحيك من الارض نعيبك. خرجت نحوس عليها، روح قلت له عيبني. بصح هما تاع غدره، هو ما يجيش face à face لانه دخل faux profil امير سوليتير هكذا. بعد فجاة شفت واحد خرج، تسمى انت هو امير سوليتير ولا شنو؟ ها ريكافرا مرة. هذا هو حي عبدلي، هذا هو حي عبدلي تاع 1508. ها اللي كنعيط عليه، دير live تلقاني دير. هذا هو حي عبدلي. ما يحبوش تبان الحقائق على، والماء يهبط منا، كي يهبط منا ها وين يهبط les caves هنا، هادو les caves يولوا يخرجوا من ها اللي كان يعيط عليا ويضحك. كي يهبط الماء لهنا يدخل تحت les caves هادو. من بعد les motopompes درك كاش ما حسوا ولا عرفوا باللي جاي مسؤول، عاودي ها روح برك تعيط علينا. يا ودي راني هنا يا شد فمك شد فمك يا ودي، شد فمك، اسمع ياو اخدم خدمتك ياسر، معليش معليش اخدم خدمتك. اسمع اسمع اسمع، انا يسموني جبالي الاخضر، هاني داير live، غدوه كي تجيك l'inspection من المسيله اهدر معاهم هذه الهضرة. راني نصور في les caves اللي يهبط من الماء داخل les caves، خدمتي ثانيش انا مواطن صور. ايه ايه اسمع والله غيصورهم. ايه les caves، ما تهدروش على الماء اللي راه يهبط منا يسير في les caves. ايه ومن بعد تخرجهم ب les motopompes كي يسكنهم في الشعب، ومن بعد كيفاش يصرى la fondation، انهيار الاساسات. شتاء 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 يا شياته، يا شيات تاع بلادي تاع الوطن، ياو اسمي جبالي الاخضر، يجوني اسمع اللي عيط لهم. ايه شيات، ايه شيات، قولها وعاودها شيات، ياو شيات شيات تاع بلادي. ايه ايه قولها، زيد عاودها، زيد زيد عاودها، زيد شيات، ايه شيات تاع بلادي. ايه كي تهبط عليك CTC l'inspection من المسيله ثم اهدر، هذا شيات. ايه اروح قولها قدامي باش تصورك، اروح اروح قولها قدامي، اروح اروح اللي كان يقول لي شيات، اروح. لا راك متخبي، اروح قولها لي، راك متخبي مور الماشينه. علاه علاش علاش راك متخبي؟ شيات انا يا جيت نصور، جيت نصور في الماء فيضانات لا يهبط عندكم c'est tout، لا متخبي مور الماشينه تخلعني تقول لي la police، خي كاين ولا ما كاينش منها، الماء يهبط هنا c'est tout. او تحسبني ود البارح كاين خطر تاع فيضانات، كاين خطر تاع انجراف التربة. او دروكا ايه وقول لك اقعد غدوه كي تجيك CTC اهدر، كي يجوك الرجالة يهبطوا عليك الرجالة من الفوق اهدر. ايه فيضانات ماشي فيضانات، دوكا تمثيل الماء كي يهبط يهبط هنا، هادو يحاولوا دائما يستفزوك، عيط la police مرحبا مرحبا بهم الشرطة، كاين شرطه عمران، هاي ورا هاي ورا هاي ورا، كاين تاع الهدم، هادو كاع كان خرجت لهم قرار كلب، هاي ورا. لا تحبوا تغطوا الشمس بالغربال، تدمروا البلاد تدمروا الاقتصاد. انا شيات تاع بلادي، ايه شيات تاع بلادي شيات. ايه شكون انتوما كيفاش حتى تجي تهضر لي هذا المنطق تقول لي شيات؟ هي تاع بلادي. طلع كي يجي مسؤول يراقب تفرغوا les caves من الماء ب les motopompes. بصح اللي راح تبعثهم لي يجوا قبل هنا تنفيذ قرارات الهدم. يا حي عبد اللي ايه. انا نعرف les normes. السكن الاجتماعي ما يجيش قدامه سكن فردي. نعرف l'assainissement راه لهنا تحت، donc الماء هذاك في المسيل تاع الماء يهبط منه، راك تشوف الخلوطه يهبط منه. علاش ما كانوش دايرين له هذا؟ normalement هكذا، ها هو هكذا كيما هذا، وداير له يسموه هذا بالعربيه هما الرازي، هو يسموه الرازي، يعني ساتر. هما مش دايرينه، كي يدخل الماء يتعمر هذاك تحت الارضيه، يولوا يجبدوه ب les pompes. لا خاطر شوف، donc هذا حي بوضياف، هذا حي بوضياف ينتهي هنا، هذا حي عبد اللي. اللي باعوا لكم هنا حليلكم ساكن، ربي يعوضكم ان شاء الله. هذه هي. ها شوف ال différence، شوف ال différence بين، شوف ال différence، شوف ال différence، شوف béton الاخر ما عندوش البيطون من تحت. اخي انا مانيش فاهم في هذا الامور، بصح يعني هزت في خاطري خطره ما كنتش فايق، ما كاينش المطر. قلت لهم كش ما هذه الساقيه كي جات كش ما طاحت رعده؟ قالوا لي لا، قالوا هذو راهم يفرغوا، هذوك اللي كنت كانوا يعوقوا عليا يفرغوا في الماء، يفيدوا في la cave يفيدوا. ايوا قلت سما كاين خطر. زدت شفتها البارح صورتها، هاني جيت راح نعقب نصور. donc ما عليناش، قلت انا باش يقول لك ما دخلش في ال chantier، يقدر يقول لك راك دخلت لل chantier تاع من بعيد، نصور ونهضر على مسير الماء، donc باش نيفيتي كامل هذوك الهضاره راك دخلت عندنا وصورتنا. donc صورته كي كان يقول لي دير لي راك شغل شكام، راك تقول هكذا شكام شيت، على خاطر على بالو بلي واش راه يخدم. كي تكون انت داير هذا ما يدخلكش الماء، ما يدخلش. انت ماكش داير هذا، سما حاب تبنيه brique ولا شنو تحت الارض؟ كارثه. oui، donc هذا مقاول وحده شكيت، وهذاك مقاول وحده اللي كانوا يقولوا شيات شكام. واني عيطنا للشرطة مع كل احتراماتي، عيط مشكل. بصح روح نجبد لك هذا سموه extension pose ZA، راه نجبد لك على هذوك الحي اللي قلتو عبد اللي هو حي فوضوي، وقلتو كان 08. السيد الوزير غلطتوه، عندكم قاعدين قرارات هدم. ايه روح قولوها للناس، قولوها، قولوا بلي رانا حنا اعتدينا على املاك الدولة ورانا بعنا للناس، حشيناها المساكن. دروك هذوك اللي خسروا دم فؤادهم بناو ثم، ترجعوا لهم انتوما؟ انتوما بعتوا لهم. علاش تخلوا الواحد حتى يولي تخلطوا فيه، حتى يولي يجبد لكم في الحمى تاعكم؟ هذه ذوك ان شاء الله بالك مانيش عارف يستأنفوها ولا هذه السياب. نمشي قبيل هكذا داير هكذا داير هكذا، هما خدامه برك. يا حسرة يا حسرة، يعيط لي يعيط، تعيط انت الرجالة يتعبهم يجوا عليها، واش واحد يمشي في حاله داير live. روح عيط، لو كان جيت راجل عيط كي تشوف الجريمة قدامك، تشوف هذوك اللي راهم يبيعوا في الصاروخ قدامك، روح عيط تمرقوا منهم. كنت تشوف واحد لابس لاكوست ولا ريني تمرق منهم، شفت واحد لابس شاش قشبيه واعزل ما في والو، تعرفوني باللي خاطيني كاع المشاكل، تعرفوني باللي خاطيني كاع المشاكل. انا كنت نبيع في الديول وجاي راجع لداري. صح هذاك اللي تشوفوه فمو طايح يلبس l'araignée ولا اللي يلبس لاكوست تمرقوا منه، يطلع زعما شواربو. خير راهم دايرين لكم حتى بيوت تاع حاشاكم حاشا قدركم تاع دعاره، والله ما تهضروا، دايرين لكم في الاحياء تعرفوه بيوت دعاره، دايرين لكم بلايص ركبوكم هذوك مكول، ركبوكم ولاو يبيعوا لكم جهارا نهارا قدام دياركم وهالوسائل. لا غالب قول موسوس ولا كاغط عم بالك ما واحد يجري، لازم احتراس، هذه هي احتراس على بالك. الله غالب احتراس، احنا قرينا عليه خطوة تكون كيما هكذا برك، احتراس يمين در خلف در. دوكا نوري لكم اني رحت درت كاع حوايطه وهاني منا، لا عاد هما رجال يجوا قابلوني هنا، ماشي يشوف يقيد لي فيها يقول لي ارواح باش يحكمني داخل المحيط داخل الشانطي، كي يدخلني داخل. يتحاماو يشهدوا فيه، يقولوا ها هو جاي يسرق. شفت خبث شويه. بصح هذا اللعبة لما تلعبها تلعب على واحد مرحي. ارواح ارواح باش ندخل يشدوني، يقولوا هاو جاي يسرق. شفت البلاد واعره، هذه بلاد واعره. كل ما تكونش intelligent مرحي، fais attention تطيح في ال piège كيما هذا. وانا كنت دائما يقول لي ارواح ارواح باش يلعب لي اللعبه، يشدوني يتحموا فيا ويقولوا راه جا سارق، ويقدر يركلك بركله مادام شادك، يقدر يعوج لك يقتلك normal. بعد شنو اخويا لقيناه يسرق، يشهدوا فيك normal، ما كان كاميرات لهنا. راحت الروح تاعك زهقا في الباطل، لانهم موصينهم هذو راهم موصينهم. علاش نقول لك علاش موصينهم؟ parce que هذوك الديار اللي شفتوهم الفوضوي هما اللي راهم بانيين ثم، هما اللي بانيين ثم، موصينهم باش ما يجيكش ما inspection ما يوروهم لهمش، موصينهم. نقول لك اللي اعتدوا على ال jardin public هما اللي راهم هنا، عندهم زوج سكنات ولا ثلاثه. راني رحت للجهة فوق ثم عندهم في خط تماس معاهم، موصينهم وجاهم تليفون. راني راه جاهم تليفون من عنده دركا. كنت تكون l'espionnage والله غير هي هضرتي صح. تليفون جاهم، هاو جاي فلان راه يصور، ما تخلوش يصور، لان ربما تجي inspection من الولاية يلقاو حي لهنا فوضوي قدام bâtiment. وهذيك extension كانت تروح normalement، كانت رايحة تروح bâtiment، كانت رايحة تتبنى bâtiment. ومن بعد يقول لك ما عندناش وعاء العقاري. ها هو السبب علاش ما عندناش وعاء عقاري. انت اللي راك شاد مفاتح تاع الجنة بيدك وتدعي وتقول احنا وندخلوا الناس. ها هو واش راك داير هنا؟ ها الجريمة اللي راك دايرها لهنا، اعتداء على املاك الدوله، فهمت؟ وتعيط بالتليفون بلاك وتقول لهم. donc كون الرجالة يسبيوني الحالة يروبني تعيط، ولا انت ما ديرهاش، تعيط لهذاك اللي بعثتوا لي، هذاك اللي راه عنده 50 متابع، تقول له روح روح عيط. على بالي انتم تمشوا اشرار، انتم على بالكم بالمخاطر هذه. تقولوا عيط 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 لهم كيما راك تطبع فيه درك، تقول له روح عافر وروح استدرجوا، يجي يضربك ندخلوه الحبس. تلعبوا بالاستدراج. نقول لكم راني مهدد مهدد لسبب الجرأة تاعي زايدها. donc هذه ما تقدرش تشد لك الماء parce que هاي الطريق. منا هاو الماء منين يروح؟ يروح منا يهبط مع الطريق هذه. راه كي تصب المطر بزاف هذاك مسير الماء تولي لهنا جرايان تاع واد. هام les avaloirs هاي وراها، هذه ماهيش مقودة je pense، ماهيش مقودة. يا الله يا عزيزي يا كريم، معليش انا هو الشيات تاع الدولة تاعي، شيات قلتوا عليا اخبارجي، قلتوا عليا شيات، قلتوا عليا حركي ولا اي حركي، انا حركي تاع بلادي، قولها وافتخر افتخر. ها هي les avaloirs واحدة اخرى ما تقدرش هذه شتها. الماء كي صورتها خطره، ترجعوا الفيديوهات الاخرين تاعي منين الماء كيعود بزاف. ايوا الحمد لله لاباس خويا، الحمد لله لاباس. يا بسم الله. السلام ورحمة البركة. يا عمي مولاي راك دير في العيب وعلاه؟ شكون نتوما؟ انا مهدي وعيسى معاك. واش جابك ليا؟ ها؟ بصح علاه راك دير في العيب وتهضر على بوي تكفيري وكنت نحارب فيه، وتهضر على ما تقول بنت تكفيريه ولاد عمي تهضر عليهم ولا؟ واش لحقك ليا؟ بصح ماكش راح تحشم على روحك. انت واش لحقك ليا؟ قول لي تحشم ولا ما تحشمش على روحك؟ نحشم ولا تهددتني ولا شنو؟ راه عندك شرع على بالك. عندك شرع وراه عندك دعوة قضائية، راني نفعت بك دعوة قضائية تاع التشهير، راك تهضر في ال privé، تبارطاجي عليا على ال privé. رفعت عليك دعوة قضائية. عندك تجيني تحلل. خلاص ما نجيكش ما نجيكش. وما تبعث لي حتى وسيط. علاش راك ترجف؟ ما تبعث لي حتى وسيط. علاش راك ترجف؟ ما تبعث لي حتى وسيط، مانيش نرجف. مانيش نرجف. شد فمك عليا انا نقول لك. صح. ما تزيدش تهضر عليا. ما تزيدش تهضر عليا. رفعت دعوة. بيناتنا العدالة. ما تزيدش تهضر. لا ما تزيدش بارطاجي عليا خويا. ما تزيدش بارطاجي عليا. لا ما تزيدش بارطاجي عليا، نعرفك. تعرفني. نعرفك نعرفك. خلاص posé plainte. نعرفك. posé plainte. عاد جابك ليا تاع علاه تهضر عليا. خلاص. بين لجنة السكن، بيني بين لجنة السكن علاه تدخل في روحك تاعي. اسمع هذاك بينك وبين السكن حاجة. copie تشوف ال live. ما تحوش عليا. شوف copie live. copie live برك نهضر معاك. اسمح لي. copie live برك نهضر معاك. انا نهضر ما تخلينيش نهضر. لا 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 نهضر ما تحبسني. شوف تسمى تكوبيش ال live. شوف انت تكوبي live ولا ما تكوبيش؟ كوبي live باش نهضر معاك. Couper live، couper live، كاين هضره راح نهضرها لك ما لازمش تخرج لل live. تشكيت العداله، بيناتنا العداله، خلاص بيناتنا العدالة يا خويا. لا يا خويا بيناتنا، قلت لي العداله، بيناتنا العداله. خلاص خلاص، لا لا لا، ما تهضرش عليه. انسان ميت ما تهضرش عليه. انسان ميت ما تهضرش عليه. ما تهضرش على انسان ميت. ما تهضرش على انسان ميت. انسان ميت ما تهضرش عليه. احبس احبس، العب. انسان ميت ما تهضرش عليه. هاي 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 هاي، ذراعي ذراعي النزيف.